Bismillahirrahmanirrahim. Ya seyyide s-sadat cidduke qasida. Ercu rıdake ve ahtemi bihimaka. Vallahi ya hayral halaik inneli. Kalben meşukan la yarumu sivaka. Ve bihakkı cahike inneni bike muhramun. Vallahu ya'lemu enneni ehvâka. Entellezî levlâke mâ hulif amrun. Kalla ve lâ hulikal verâ levlâka. أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاكا أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراكا أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحياك أنت الذي فينا سألت شفاعة ناداك ربك لم يكن لسواك أنت الذي لما توسل آدم من زلة بك فاز وهو أباك وبك الخليل دعا فعادت ناره بردا وقد غمدت بنور سناك فدعاك أيوب لضر مسه فأزيل عنه الضر حين دعاك فبك المسيح أتى بشيرا مخبرا بصفات حسنك مادحا لعلاك فكذاك موسى لم يزل متوسلا بك في القيامة محتما بحماك والأنبياء وكل ما خلق الورى والرسل والأملاك تحت لواك لك معجزات أعجزت كل الورى وفضائل جلت فليس تحاكى نطق الطعام بسمه لك مولنا والضب قد لباك حين لقاكى فالذئب جاءك والغزالة قد أتت بك تستجير وتحتمي بحماك وكذا الوحوش أتت إليك وسلمت وشكى البعير إليك حين رآك ودعوت أشجارا أتتك مطيعة وسعت إليك مجيبة لنداك والماء فاض براحتيك وسبحت جم العصا بالفضل في يمناك وعليك ظللت الغمامة في الورى فالجذع حن إلى كريم لقاك
وكذاك لا أثر لمشيك في الثرى والصخر قد غاصت به قدماك فشفيت دلعاهات من أمراضهم وملأت كل الأرض من جدواك ورددت عين قتادة بعد العمى فابن الحصين شفيته بشفاك وكذا خبيب وابن عفراء بعدما جرحا شفيتهما بلمس يداك فعلي من رمد به داويته في خيبر فشفي بالطيب لما جاء وسألت ربك في ابن جابر بعدما أما تحياه وقد أرضاك فمسست شاة لأم معبد بعدما نشفت فدرت من شفا رقياك ودعوت ربك عام قحط معلنا فانهل قدر السحب حين دعاك ودعوت كل الخلق فانقادوا إلى دعواك طوعا سامعين نداك وخفضت دين الكفر يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام هناك أعداك عادوا في القليب جميعهم صرعى وقد حرموا الرضا بجفاك في يوم بدر قد أتتك ملائك من عند ربك قاتلت أعداك والفتح جاءك يوم فتحك مكة والنصر في الأحزاب قد وافاك هود ويونس من بهاك تجملا وجمال يوسف من ضياء سناك قد فكت يا طه جميع الأنبياء طرا فسبحان الذي أسراك والله يا ياسين مثلك لم يكن في العالمين وحق من نباك عن وصفك الشعراء يا مدثر عجزوا وكلوا من صفات علاك إنجيل عيسى قد أتى بك مخبرا وبك الكتاب أتى بمدح حلاك ماذا يقول المادحون وما عسى أن يجمع الكتاب من معناك فالله لو أن البحار مدادهم فالشعب أقلام جعلن لذاك لم يقدر الثقلان تجمع ندرة أبدا وما استطاعوا له إدراكا لي فيك قلب مغرم يا سيدي
وحشاشة محشوة بهواكا. وإذا سكت ففيك صمتي كله، وإذا نطقت فأمدح عرياكا. وإذا سمعت فعنك قولا طيبا، فإذا نظرت فما أرى إلاك. يا مالكي كن شافعي من فاقتي، إني فقير في الورى لغناك. يا أكرم الثقلين يا كنز الورى، جد لي بجودك وارضني برضاك. فلأنت أكرم شافع ومشفع، ومن التجى بحماك نال وفاك. فعساك تشبع فيه عند حسابه، فلقد غدا متمسكا بعراك. أنا طامع بالجود منك، ولم يكن لأبي حنيفة في الأنام سواك. فاجعل قراي شفاعة لي في غد، فعساكم في الحشر تحت لواك. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حن مشتاق إلى مثواك. وعلى صحابتك الكرام جميعهم، والتابعين وكل من والاك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.